المغربية. هناك يعني هذه المدارس في المدرسة الهندسة حاشا. وبالتالي عندما أقول لك، أنا لا أقول لك أن الكاتب هو يعكس الواقع. أنا الآن أنا من الذين يعني يتشبعوا بالواقعية الاشتراكية أو غير ذلك قراءة، ثم وجدتها لا تلبي رغبا، لا تستطيع، لأنها هي تقول بانعكاس الواقع، أنه انعكاس. والحقيقة أنه لما يكون الكاتب أنه يصور الواقع كما هو، ماذا فعل الكاتب؟ ما هو دوره؟ ما هو هذا الدور؟ وبالتالي أنا لا أقول بهذا الانعكاس أو بمحاولة محاكاة هذا الواقع. قضية أنا قلت الرؤية هي في الغالب الكاتب لا يكتب ذاته. هو أحيانا الكاتب يكتب هذا الموضوع وفق ذاته. هو ليس أحيانا ليس الكاتب أنه بشرط أنه يكتب تجاربه، هو يعيش في محيط ما، في زمان ما، وبالتالي هذا الأحاسيس وهذه الأفكار هو يحاول أن يخرجها من خلال ذاته وينظر إلى هذا الموضوع. وبالتالي هذه الذاتية لا تكون 100%، وهذه الموضوعية أيضا لا تكون 100%. وبالتالي أنا أتحدث هنا عن الرؤية، يعني رؤية ذاتية. طيب تحدثنا من قليل من دراسة نتعمق في الكاتب. أنت كاتب إذا نظرنا إلى الأجيال من منظور ميكانيكي تنتمي إلى جيل الثمانينات أو جيل التسعينيات إلى رعينا لحظة النشر. كيف تتواصل مع الأجيال؟ كيف ترى نفسك داخل هذه دوامة المشاهدة؟ ترى أمر طبيعي خصوصا كان فيها التجارب. صراحة أنا أنظر إلى هذه الجاهلة أو فكرة الأجيال نظرة من خارج. أنا أعتبر نفسي الآن، أنا بدأت الكتابة في الثمانينات، والآن أنا أعود في الكتابة في 2007 أو 2008 وأتوج في 2008 مساحة تعبير. أنا لا تهمني قضية الأجيال هذه قضية مفتعلة، قضية زائفة، وهي نوع من ما هو هذا الجيل؟ الجيل يأتي عن طريق تبدل رؤية ما، فلسفة ما. نحن ما زلنا امتدادا للماضي، ما زلنا امتدادا لما قبل الاستقلال. وبالتالي ما هي هذه الجيل؟ ممكن أنا كابن الاستقلال، ممكن نقول لك أنا ابن الاستقلال، أنا جيل ابن الاستقلال، ولكن لي رؤية، لي فكرة، لي هواجس، لي اهتمامات، لي طموحات وغير ذلك. وبالتالي الآن عندما أتحدث عن الكتاب، أنا أقرأ لكتاب الرواد، لطاهر وطار، لياسيني، للزاوي، لجلالي خلاص، لمصداق مطاش، للأستاذ سعدي وغيرهم. وهؤلاء يعني كتبوا في مرحلة وما زالوا يكتبون. وأنا لا أشعر بخجل لأني أقرأهم، بالعكس أشعر رغم أنني أحيانا أختلف معهم في طريقة الكتابة أو غير ذلك، ولكن أنا سعيد لأنهم موجودون وكانوا هذا البساط الذي أنا ترعرعت عليه. وبالتالي عندما آتي في المرحلة الثانية وأقرأ للجيل الجديد، أقرأ لعزل الزلوجي، للمفتي، لحميد عبد القادر، الخير شوار، ياسمين صالح وغيرهم. هؤلاء أيضا هم لا أقول أنهم جيل آخر، أو لأن الرؤية ما زالت نفس هذا الرؤية أو هذا الامتداد. أحيانا تجد الكتاب ينظرون نظرة عداوة لبعضهم البعض، هذا جيل سابق وهذا جيل لاحق. وأنا صدقني أنا أشعر بالفخر، لأني لا أشعر أنني معقد من المدرسة أو من الكتاب القدامى، ولا أشعر أيضا بشيء ما بامتياز ما على هذا الجيل الذين يقولون أنه جاء بعد 88 وغير ذلك. أنا الآن أدافع عن فكرة ما، أدافع عن الرؤية وأدافع عن التميز في الكتابة. يعني الرؤية هي التي تعطينا هذا التميز. مع أنت التميز الآن عندما يكتب الكاتب
ويريد أن يتشبه بطه حسين، يكتب الكاتب ويريد أن يتشبه بشكسبير، يكتب الكاتب ويريد أن يتشبه بنجم محفوظ، يكتب الكاتب ويريد أن يتشبه بهيمنغويل، يكتب الكاتب ويريد أن يتشبه بطهروطة أو بنيس أو الزرقدان. هذا موجود. ماذا قدمت أنا؟ الشيء الذي أدافع عنه الآن هو عندما أقرأ الآخر أو الذي سبقني وهو مشكور لأنه لولا لما هذا لي طريق، ولولا هو لما كنت. إذا من واجبي أنا أن لا أعيد كتابته أو إعادة نصه من جديد. يجب علي أن أهضمه وأقول بارك الله فيه ثم أضيف. وحتى هو إذا كان وجدني أنا تلميذ جئت بعده وأعيد تكرار نصه، فالمفروض هو ينبهني ويقول لي هذا خطأ، أنت أتيت فيما بعد وعليك أن تكتب وفق طريقتك ووفق رؤيتك. وبالتالي أنا أدافع عن تميز النص والتمييز الجمالي الذي يجب أن يتميز به كل كاتب وكل فنان. ورد في تقرير لجنة القراءة التي أشرفت على جائزة مالك حداد للرواية في طبعتها الأخيرة وتمخرت عن فوزك مناصفة مع عبير شهرزاد، ورد ما يلي: تشغل الرواية أي رواية التراس ملحمة الفاس الذي اختفى لضيفنا كالمذكور عناصر شتى من التراث السردي، اللغة، قال الراوي، الأسطورة، لترسم خيال البطل الشعبي التراس. والتراس هنا بالنسبة لأصدقائنا في المشرق كلمة جزائرية تعني الرجل الحقيقي.